البنات احنا سالينا الصلاة والسلام على رسول الله. داك الشيء غزال يا اختي، وانا فرحانة براسي يا اختي، وفرحانه بدوك الناس وغاديين وتنهزوها هما الخير ان شاء الله، وباقي جايين باقيين جايين، وداك الشيء اختي وفرحانه، وعاش الملك اختي، الله ينصر سيدنا، وفرحانه. شوفوا درت لهم كل شيء، الزيت العود والزيت هذا وداك الشيء والشعريه وداك الشيء، وفرحانه، والتمر وداك الشيء اختي، والحريره وداك الشيء، وعاش الملك. اختي فرحانة فرحانة فرحانه، وغنطلعوا داك الشيء كامل هنايا، نهزوا الطوموبيلات ونمشيو. الله يسهل عليكم. فرحانة اختي، واخا تقولوا تتصور ما سوقيش، انايا في الشعب انا هذا الشيء فرحت اختي، وعاجبني اختي الحالة، وفرحانه براسي والله. وغادي نديهم داك الناس اختي، نفرقوا طق طق اختي وداك الشيء، وعاش السيدنا يا اختي، الله يسهل عليكم. وكاع اللي تيصيفط لي شي حاجة زوينة وداك الشيء، فهمتي، طق طق وداك الشيء، وراه اختي حبوني واو.